السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بخير الخوت، مزيانين هانيين، الأمور ديالكم مزيانة. المهم هاد la vidéo هذا بخصوص الدمان والسردة كيف العادة الخوت. المهم أنا غير كنحاول نوري للناس والخوت والحباب باش يفهموا ويعرفوا شحال من حاجة وحاجة. الدمان الخوت كيف ما قلت لكم، الدمان فيهم جوج ديال الأصناف، جوج ديال الأصناف، راه ما تقدرش تميز بيناتهم، راه باش تكونوا فاهمين ما تقدرش تميز بيناتهم. وبالنسبة للدمانية إلا كنتي عتجيبها باش تبدا تنتج منها وتبيع الإناث والذكور ديالها، هي كأصل نقول لك راك غير كتخربق، فهمتي؟ راك غير كتخربق، غير كترون، غير كتخربق، غير كترون. غنجيك من الاخر. علاش؟ انا الخوت هادي نعجة ديالي دمانيه، هي ولادها توامها هما جوج، دوك الكحلين هذيك وهذيك، وهذيك راه دمانيه. انا نوريكم الام ديالها بيضاء، ها هي كلشي انوك الخوت، كلشي مشوم مطبوعين انوك. راه هي ديك البيضاء. انا غندخل باش نوريكم كل حاجة. والتهلو راه ما نتذاكروش عليه، بالنسبة للتهلو الماكلة داكشي اللي كنعلفوهم وهذا راه ما نتذاكروش عليه، ما نتذاكروش عليه. ها انتم كيف ما كتشوفوها السردي تبارك الله. وهاد الدمان، ها ال taille ديال الدمانيه par rapport مع ال taille ديال السردية. ها هي النتوه ديال الدمان، هي قد السردية عندها 3 شهور ونص، ها السردية عندها 3 شهور ونص، ها هي راه قدها، قد النتوه ديال الدمان. ها الدمان، ها السردية عندها 3 شهور ونص. ها باش نوريكم ال plan. ها الدمانيه راه حداها، شفتوها راه تقريبا جاية ليها، راه قدها في الاعلو، راه هذيك الدمانيه اللي حدا من ديك البيضة، راه نزومي عليها. ها هي هذيك البيضة، هادي راه دمانيه، راه انوك موشومه انوك. وهذه ها هي عندها 3 شهور ونص حوليه، يعني سردية. انا غنبين لكم كل واحد يدير اللي بغا، وكل واحد راه كيعرف شنو يدير. انا ما كنبغيش شي حويجات نشوفهم كيضروني في خاطري وكيقلقوني. المهم وحده هادي دمانيه، هاد الدمانيه هادي راسها كحل، راسها هي مطبوعة انوك، ولدت واحد ها هو، وهذا تبارك الله جاي وافي quand même، راه قدو قد ديك سميتو. يعني هنا فين بغيت نوصل لكم، خصكم ديروا الانتقاء، الانتقاء ديروه باش تقدروا تحصلوا على بحال هاد النتيجة ديال هاد الفحيل هذا تبارك الله وطالع عندي. غيبقى نخليه الام ديالو هي هادي. لقيت ان التوني التوب ديال هاد الام رطب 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 رطب، داير بحال يعني صوفتها بحال الصوفه ديال السردية رطبه. ولقيت على الاخرين اللي كيولدوا لي هاد النعاج دايرين بحال هكا مبكشين بحال هكا، يعني ما دافعنش. لقيت ان التوني ديالهم حرش ومزغب، يعني جار المعزي، لان الدمانيه الاصول ديالها من المعزي. ولكن شنو هو الصنف ديال الماعز، وشنو اللي مثلا واش الذكر هو اللي تتكوبلا مع شي صنف ديال واحد الغلم، او لا العكس، العلم لله. المهم هو كونوا على يقين ان الدمانيه راه الاصول ديالها جاي من الماعز. كونوا على يقين تام من هذا الكلام اللي كنقول لك عليه، ونسني عليه من التحت كما تيقولوا، ونعطيه ال cachet. هادشي حقيقة لا مفر منها. المهم الدمان راه كاين بعض الاصناف احسن من الدمان، كاين ما عندناش في المغرب، يعني كاينين في افريقيا، ولكن ماشي احسن من الدمان. في بان الدمان قدروا تبارك الله كي دايرين. وهذا بالنسبة للدمان كما قلت لكم، شوفوها انتم تبارك الله. ولكن هادو راه ما يبيع لكمش بحال هادشي. انا خرجت عندي وحده، ها هي 3 شريت، الا خرجت عندي وحده اللي بهاد المواصفات، هي الولده الاولى ولدت واحد، ولكن الولده الثانية ان شاء الله نتمنوا من الله نتاهم لينا. ها انتم يعني المواصفات زوينة. يجي واحد يقول لي لا وراه ولدت واحد وكذا، ها هي راه عليه هاد الواحد هذا تبارك الله جاب بحال هاد المواصفات ما شاء الله، شاف شي حاجة يقول تبارك الله. ها هي وحده غنوريها لكم، ها هي نتيوه، ها هي غير بوحدها، مالها راه عندها 5 شهور. ها هي انا نقولها ونبقى نضحك، عندها 5 شهور هذيك اللي غاده، فهمتوا؟ راه عندها 5 شهور. امها هي ديك البيضة، راه هي امها، راه هي هذيك البيضة، شو هذيك هي الام ديالها. نعم باش نتفاهموا الخوت على هاد القضية هادي، نتفاهموا. شي وحده باغا تكسب، هاي شي وحده باغا تكسب، ما راه تابع لا تابع الفحل، راها باغا تكسب ان شاء الله. الله يسخر، الله يسخر. المهم دابا رانا الكسابه عاد بدات عندنا حنا، يعني بدات معطلة صراحة، بدات معطلة صراحة. المهم هادشي اللي بغيت نوصل لكم، وياكم تساقوا ورا هاد الموجه ديال الدمان. انا ماشي ضدهم، بالعكس راه حنا ماشي، راه بالعكس. هاد الثمن الخيالي لاش؟ راه ما الا حنا جناهم نهجنوهم ونخدموا بهم على بشوف وكاش تصدق ليك باش تقدر تاخذ واحد مثلا ال qualité مزيانه ديال مثلا النتوه تكون ها هي تبارك الله والتخصيب هنا على المباشر. المهم هي هو تيكسب في هاد النعجه تبارك الله ما شاء الله. ولكن راه العلف راه كندفع لهم العلف، ما كاين التبن، ما كنعطيهمش التبن عادي، راه كنعطيهم التبن ديال ال fourrage والتبن ديال الحمص والتبن ديال العدس والتبن ديال اللوبيا وزائد العلف. المهم العلف راه مخلط تخليطه مخلطه فيها الحمص، فيها المهم تخليطه ديال فيها داك كرفاله، فيها قرمومه، فيها المهم بزاف ديال سميتو داكشي panaché تبارك الله ما شاء الله. المهم هادشي اللي بغيت نوصل لكم، الا فهمتوه راه داكشي اللي بغيت، ما فهمتوش اخوتي ما ليا الا انني وصلت واحد الرسالة ديال ان شي حنا خدامين به على المدى البعيد. بالنسبة لي انا ما دارنيش، انا هاد البكوش هذا هو كداك ما دارنيش. علاش؟ لانني انا ما جبتش هاد الدمانيه باش نخدم عليها على المدى القريب، يعني كي نجيبها ننتج منها ديك الساعة تعطيني خرفان ملاحين بحال مثلا هاد الخروفه تبارك الله 3 شهور ونص ولا هاد الخروفه وحده 3 شهور ونص par rapport من 5 شهور، لا علاقة، باش نكونوا فاهمين، فهمتوا؟ يعني انا جبت هادشي باش نخدم عليه على المدى البعيد. شو على المدى البعيد الخوت؟ المدى البعيد راكم فاهميني، يعني غتسنى واحد 3 ديال les générations اللي بغيتي تستافد منه هو الخصوبة اللي كاينه في الدمان. ما حنا باش نديرو بها مثلا الا الخصوبة، كون ما كانش هاد الخصوبة ديال شنو راه بحال راه معزة احسن منها، باش نتفاهموا. ما نكذبش، علاش غنكذب؟ علاش غنقول شي حاجة ما كايناش؟ علاش غنبقى نكذب ولا نبقى نالف شي حوايج ولا نبقى نقول ولا؟ والناس اللي جربوها هما يقولوا، ها les commentaires يقولوا اللي جربوا الدمان، فهمتوا؟ الا تنقول لك العزلة هما تيختاروا المليحه تتبقى ليهم، بحال دابا هادي هما عارفين هما مسربسين، بحال دابا هادي راه مليحة، راه حتى الا جبتيها وقلتي حق ننتج منها ونبيع للجزار خدامه لك معلم، خدامه بالفور. الا كانت بحال هاد الزين هادي خدامه، فهمتي؟ ولكن هو ما يبيعلكش هاد الزين، راه يقول لك نبيع لك، راه حتى انا راه انوك راه مطبوعة، راه première راه مطبوعة، هما راهم مطبوعين اصاحبي، راه سميتو هذيك راها مسكينه، راه الودن ديالها تشرمت ليها هذيك سميتو هاد الكحله هادي الطانكه مشات ليها، ولكن هادي تبارك الله هي الطانكه باقا عندها، تبارك الله الطانكه راه باقا عندها تبارك الله ما شاء الله. هذيك راه الطانكه ديالها ديال لانوك، ال série ديالها بالمسائل ديالها بكل شيء ديالها. ها هو الفحيل تبارك الله 3 شهور ونص، ها هو ثاني كيطلع تبارك الله مليح، فهمتوا؟ مليح 3 شهور ونص par rapport مع 5 شهور راه لا علاقة، راه ماشي مرضو ولا حق لا، الدم مسالة ديال الدم، فهمتوا الخوت؟ المسالة ديال الدم، هادشي اللي بغيت نوصل لكم. انا ما نكرهش شي واحد شي 3 ولا 4 بحال هادو، ما نكرههمش، ولكن الا بغيتيهم راه خصك خصك تمشي لراسك وتقلب، وهو مطاور. انا يشوفوك كتمشي لهم تما فاهمين، ما يبغيوش هما اصلا داكشي تيعزلوا في الاول، كيبيعوها مع بعضياتهم، فهمتوا؟ مع بعضياتهم كيشاركوا داكشي، ها المليحه مع بعضياتو كيمشي. وهادي راه ماشي شي مليحة مليحة مليحة، هادي ماشي شي مليحة، راه الزهر خرج لنا فيها وصافي، فهمتوا؟ هما كيبيع لك شنقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حنا نتمناو من الله خير، نتمناو من الله خير. بحال دابا هاد البيضة هادي راه الحليب ديالها راه كان جاري، ولدت ليا 3 وماتوا جويجات، ماتوا، بقات وحده بنتها هي هذيك، راه كانت شبعانه حليب مع راساتها، فهمتوا؟ راه كانت شبعانه حليب مع راساتها، يعني راه ماتوا وليداتها، وبقات هاد الوحيدة هي هنايا، ها هي فين هي هاد البيضة هذا هي مع خوتها، راه 5 شهور حتى هي عندها، وهي حلل وناقش وشوف شنو شحال تبيع هذا، يلاه 16000 شحال تبيعو، فهمتو؟ شتي دابا نمشي مثلا للسوق ونلقى مثلا واحد النعجه سردية اللي متاهمه 3، هاي وتاخذها صاحبي شحال ما قال لك عا خذها واصل منها عا خذها، وشوف شي سردية اخرى عاوتاني والده 3، فهمتي؟ ولا 2 وخذها وبدل الذكر ديال هاد النعجه ضربو مع الخواتات الاخرين، الذكر ديال والله يقين زريعتك كلها تاهم ليك وهني راسك quand même. السردي بكوش باقي عنده 3 شهور، 3 شهور ونص، 36000 اللي دابا داير في السوق. الا كانت عتاهم لك عتلوح لك واحد 3 في كل ولده، وتا هما شوف حتى السردية تولد لك البكري والعيدوده باش نتفاهموا، حتى السردية. غير سردية علفها. مثلا ضرب الوليدات عندك شهرين شبعوا، يلا عزلهم العلف، دفع لهم العلف مزيان، صافي عاد تعزل لهم، دفع لهم العلف مزيان، عياكلوا الوليدات مزيان، الامهات عاوتاني العلف عيسخنوا عيكسبوا لك بحال السردي، بحال السردي، بحال الدمانيه، كيف كيف. الملحة ديالهم نحط لهم الملحة الحية يحسوا فيها، راه كيف كيف. غير هي الدمانيه راه الماكلة ديالها par rapport مع السردية ما كاينش شي ماكله كبيرة، حتى هي كتاكل ولكن ماشي بحال سميتو، فهمتوني؟ هادشي اللي بغيت نوصل لكم. لا هو وصل، غيبداو يهجموا عليا عاوتاني في les commentaires، هذوك الشناقه ديال الدماء غيدخلها بقى يهجموا عليا في les commentaires، ما يخليو ليا على اللي نسيت. انا عارف هاد ال plan هذا وقعات ليا واحد المرة، انا نشارك معكم ديما اي تجربه ديال هادشي ديال الغنم، انا معاكم فيها. راني رخيت عليهم بحال السردية وزويونه والرطوبيه والزين quand même. ها هو الفحيل ديال السردية دابا عاود العام صغير، ها هو تبارك الله زويون. فهمتوا؟ حنا نتبعوا هادشي هذا وغنشوفوا ال plan ديالو كيفاش داير، واش صادق ولا ما صادقش. حنا دابا كليناها اللي عطا الله عطاه، ما نبغيوش شي واحد ياكلها. الانتقاء كما دابا في الدجاج انا خدام على الانتقاء، وكنوصي الناس نقول لهم شوفوا راه كتاخذوا السلالة، ملي توصل عندكم ان شاء الله بعت لكم انا الزريعه خدم عليها، فهمتي؟ بانت لك نتوه ناقصه حيدها بلا ما تسنى راسك راه تعطيك شي حاجة. راه تقول لي راه عندي 100 نتوه، راه تلقى وسطهم واحد 30 نتوه سوقها خاوي، حيدها. علاش؟ حيت الا خليتيها راه ما تبيض ليكش، ما عطيكش الانتاج. علاش؟ لان تلقاها مدقدقه عيانه سوقها خاوي، يعني غير حيدها من ال départ، حيدها بحال الماكلة ولا ذبحها مع راساتك، ولا تتنقي السلالة، تتنقي الدم مليح وتخدم به. هادشي اللي كاين. انا نتمناو من الله خير، والله يوفقنا ويوفق الناس اجمعين للخير، فهمتوني؟ الله يوفقنا ويوفق اي واحد في القلب ديالو شي حاجة ديال الخير وباغي الخير للناس، الله يوفقهم. هانتوما كتشوفوا هذوك تبارك الله، ها هو، ها الام ديال، ها الام ديالو، راه هو تبارك الله حير، راه هو تبارك الله حتى هو صقع صاخي هذا الدنان. وهادو كي غندير ليهم؟ هادو راه ما كرهتش دابا كي غندير ليهم. شي دول لقيت لهم الشاري نبيعهم، فهمتي؟ شي واحد بغاهم يرخيهم عنده ولا شي حاجة نبيعهم ليه انايا، جوج كورة هادو، ولا نخليهم، ما نخليهم يسمانوا، نخليهم تنشوفوهم، شوفوا الحد ديالهم فين غيوصلوا. كنظن انا غيوصلوا حد الام ديالو غيوقف صافي، لا وصل قد مو راه خصو شي عام ونص. انت كتوكل فيه باش تبيع، وقرع من الفوق وقرع من الفوق. وحنا ما كيتمشاش عندنا هادشي ديال القرع، احنا ما ن départ الا تزاد عندك غير شي سردي فرطاس راه تلقى واحد. المهم ناقصه واحد 12 14 راه الفريال في الخروف. ما تذاكروش عليه، هادي اللي قتلتني بالضحك هاد النتوه. ها انتم شوفوا الدرع ديالها، ها نوريك. بزوله تفطمات، بزوله باقا كي دايرة مايلة. ها هي السردية، واخا هكاك زويونين وكيولفوا على بنادم ودراوش، ماشي زعما فهمتوا دراوش، ولكن والوده تبارك الله. وشحال من حاجة كيخصها الخدمة، خصها الخدمة، وخص الانتقاء يكون، وخص المليح، خص المليح الخوت. انا نعاود نقولها، ولا خص المليح، فهمتوني؟ خص المليح يبيع لك المليح مهما طالب الثمن. بحال دابا هاد الحاجة اللي مليحة ترى طلبوا داك الثمن، حنا راه جينا بشي اثمنه خيالية، يمكن 5000 درهم كذا، هذا راه بزاف، فهمتوا؟ 30 38 36 كاع maximum هادشي هو الثمن ديال هاد الدمان هذا. 36 32 33 30 صافي 30000 ريال خروفه، الله يخرفش على البركة. والمليحه السوبر، شي حاجة مليحة qualité ناضيه، حتى لا دارت الثمن ماشي مشكل، علاش تستاهل. وحتى تبيع لي حشيش وريش، حيت حنا ماشي كسابه ديال الدمان ما عارفينش، ولكن هما راه كسابه ديال الدمان، هما راه كيعرفوا المليحه اللي غيخليو لهم، اللي ما يخليوش لهم، اللي خصها تخرج، اللي خصها تبقى. علاش؟ لان اللجنة الوطنية ديال sélection شنو كدير؟ لان الدمان راه قليل في المغرب، صافي كتشوف بعض المعايير ديال ان يكون فيهم مواصفات ديال الدمان، صافي كتوشم ليه هو ونبينا عليه السلام، فهمتوا؟ ما عندهاش كيفاش دير، لان الا جات دير الانتقاء هي عارفه راسها راه ما غتخرجش شي كمية، ما غتخرجهاش، فهمتي؟ اللهم غير صافي كتطبع كلشي. يعني كتحيد اللي عندها الكرون، شي وحده خرجت عندها الكرون، شي حاجة ما فيهاش المواصفات ديال الدمان، شي حاجة كذا، هذيك ما كتوشمهاش لهم نهائيا. وهادشي راه هادي اخبار حقيقية ما كاينش فيها اللعب، هذيك ما كتوشمهاش ليهم. حنا ما كنقولوش دابا شي حاجة ما كايناش، فهمتوا؟ وهادي راه دمان، ولكن ماشي شي جوده، ماشي شي جوده، ماشي شي جوده، الجودة ما كايناش، فهمتوا؟ الجودة ما شوف، هي باينة هادي، تبارك الله الطول، شوف كيفاش طويلة، كيفاش مجبده، كيفاش. دابا الولده الاولى ولدت وحيد، الولده الثانية ان شاء الله نتمناو من الله تولد جويجات، نتمناو من الله سبحانه وتعالى تولد جويجات. لو ولدت جويجات راه مزيان. وحاجه وحده انا راني خليتهم هكا ملي شفت هاد الامور بحال هكا، الصراحة بيني وبينكم طلع لي الدم، طلع لي الدم ديال بصح. صافي وانا نخليهم، خليت الخرفان مع والديهم، ما عزلتهم ما والو. واش نعزل، شنو نعلف فيهم، شنو نعزل فيهم، خليهم تنشوف بلانهم كيفاش داير، تنشوف هاد العجب هذا كي داير، فهمتوا؟ قلت تنشوف هاد العجب، نشوف هاد العجب هذا، نتمناو من الله. دابا انا بغيت شي دمانيه بحال هادي، منين غنجيبها؟ تنطلع لها تين غير، فهمتي؟ نمشي للكوري عند الناس وناخذ مثلا دمانيات ولا ناخذهم من الكوري، لكن يسهل الله الا احتاجيت. حنا نديرو بعدا التجربة مع هادي، الا صدقت ليا مزيانه. دابا هاد الجوج ما نتسوق ليهمش، هادي اخرى ما نتسوق ليهمش، في ولادهم، ولاد خيولدوا ليا ما نتسوق ليهمش، ولكن هادي هي اللي نرد ليها البال ان شاء الله. شوف الوليدات ديالها كيفاش غيخرجوا، حيت الا خرجوا وليدات مزيانين هذيك الساعة نعرف ما ندير ان شاء الله، ديك الساعة الحل ساهل. نتمناو من الله خير، نتمناو من الله خير. وحنا نتجو الدي اس اللي هي الرقطه، كانوا داروا واحد التجربة، كانوا داروا واحد التجربة، الجمعية الوطنية دارت واحد التجربة سميتها الدي اس، هو الدمان مع السردي، دي الدمان السردي السردي، سماوها الدي اس، هاجين سماوها الدي اس، تا هو بالكرون ديالو بكدا، وخدموا عليه على مده طويلة، انه كيعطي التوام وكيعطي المواصفات الصبر وكذا، والغلم ما بقاش كيخرج فيها الحبوب وشحال من حاجة، وما عرفتش داكشي فين مشى، داكشي صافي مشى بحالاتو، ما عرفناش كيفاش شنو المشكل اللي وقع. حنا بغينا نرجعو نحيو هذيك المسالة ونديروها ونخدمو بها، نمشيو نحصلوا على واحد الغلم اللي تكون قوية، تكون قوية تصبر لنا لهذا الجو، لان الجو حنا كيصبر الجو ديال الصحراء لا راه صدقوا لي هنايا الحرارة، حنا عندنا الحرارة بزاف، كيفهم كيفنا في الجو. وكاين بعض المناطق اللي الدمان ما يخدمش فيه، وكاين بعض المناطق اللي كيخدم فيه. واغلبيه الا بغيتي تهجن الدمان حاول تهجنها مع الغلم اللي خدامه عندك في هذيك المنطقة، فهمتي؟ جيت ابي الجعد خدامه داك الغلم ديال بالجعد، جيب فحال ديال الدمان ضاربه مع بالجعد. جيت خنيفره خدامه الحمراء البرقيه، جيب كذا. وكل بليصه اللي كتصبر فيها شي غنم ان شاء الله سميتو. هذا ما كان، تبارك الله عليكم.